مساء النور اخواتي، مساء النور الزينات، كي راكم حبوباتي، كي راكم دايرين خواتاتي. امسينا وامس الملك لله والحمد لله ولا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله سبحان الله، ولا حول ولا قوة الا بالله والله المستعان. كي راكم اخواتي، كي راكم الزينات، كي راهم وليداتكم، كي راهم ناسكم، كي راهم اهلكم. انا راني مليحة الحمد لله يا رب العالمين. كي راكم مع سيدنا رمضان البنات. رمضان جانا مسكين ضيف وراه رايح. شوفوا اخواتي بالخف، رانا في اليوم رانا 18 يوم من سيدنا رمضان. المهم ان شاء الله يلقاكم الفيديو تاعي في احسن الاحوال والصحة والعافية والتيسير باذن الله والثبات. الحمد لله راكم بخير اخواتاتي والزينات تاوعنا وحباباتي. ان شاء الله يلقاكم الفيديو تاعي ملاح وفي احسن الاحوال والصحة والعافية. والبارحه الشيرات راني دخلت الكوزينة تاعي، راني عاد داخله الكوزينة عفوا. بدلت التخميله، عاودت رديت البيفي منا، استنى نشعل لكم الضوء. شوفوا البنات عاودت رديت البيفي منا. شوفوا اخواتي تامنوني راني وحدي، قلت لكم بنتي راهي وحده راهي تخدم، ووحده قالت لك ماما ما رانيش نجم نقضي بزاف في النهار، نقضي غير في الليل. والله صدقوني اخواتي زعما يحسن العوان. هيا شوفوا هذه دركا هنايا راهي 12:30، عاود رديت الاخر منا. يا الله يا كريم، عاود رديت الفريغو منا الشيرات. واه معليش فوتي صحتك شوية ونعاود لها صح. المهم البنات اختي راهي تعيط في التليفون، قالوا لي ماما اختك، قلت لخالتي، قلت لهم من بعد نعاود لها. شوفوا البنات قلت لكم عاود رديت الفريغو منا، شوالا عندي la prise عندكم وراني دايرتها. شوفوا normalement ها راهي la prise تاعها، هاي نوريكم la prise تاعها. normalement هاي la prise تاعها في ال côté تاعها، شوفوا تاع الفريغو. شوالا خسرت لي، عاود درت هذه هنايا، عاود درتها في هذه هنايا. شوفوا هذه البنات فيها الضوء، فيها les couleurs، كي تكون الظلمة تبان لكم. شوفوا حمراء خضراء، فيها كاع les couleurs. المهم فيها كاع les couleurs البنات. المهم رانا داخلين الكوزينة على بركة الله. قلت لكم البارح رقدنا، باقي لي مواعين تاع السحور تكون نغسلوهم، ها وين راهم يشوفوا فيكم. المهم هذا الحليب راني ندوب فيه، عندكم الحليب الشيرات راني ندوب فيه، وهنا راني مقطعه الخضرة. المهم هذه هي اخواتي، وتوك نبدا معكم ان شاء الله باذن الله الفطور. صاي الزينات. شوفوا البنات خواتاتي هذا الزيت تاع البطاطا ياك راني حاشاكم نقيسه، ما وليش نقلي فيه البوراك ونقلو فيه خاصة تاع البوراك. قلت لبناتي قيسوه، شغل تيبان بلي حاجة ماشي صحية، ماشي مداري في الحق نخليه. غير بنتي قالت لي ماما خليته خفتك تزقي عليا، قلت لها لا كون قصتيه. الزيت اصلا تاع البطاطا وتاع اللي يكون محروق كيما هكا بزاف ماشي صحي، ماذا بينا ما نقلوش به البنات. هي المهم هذه هي شيره الكوزينة. دوك نبدا مع خواتاتي. هاد البخارات ثاني جبدتهم البارح في الليل، قلت باش ندير لهم ال produit، دوك نقيهم. راني كنت déjà درت فيهم، شوفوا دوك نخويهم كاع ونقيهم. هادو ملاح البنات. شوفوا هذه ثاني درت بيها، دوك نقيها ثاني، نقيهم بال produit. هيا المهم هذه هي الشيرات. شوفوا الدار كيما راهي، راني نوريكم. ها البيفي قلبته البارح منا، هذاك الكادر بغيت نقلع الشيرات. شوفوا باغي نديرها في الدخلة تاع ال couloir لداخل ماشي في ال hall، parce que الزوج ما جا عندي ولد اختي ما بغاش، قال لي ديري في الدخلة تاع ال hall هنا ما جاكش شباب. هيا المهم هذه هي وبغيت نوريكم ثاني قش العيد الشيرات. البارح قلت لكم نوريكم ما وريتها لكمش، تعرفوا رانا نوضو مدروخين وعايين صافي. كي نصلوا الفجر نصلوه retard ونعاود نرقد، نصلوه على 6 ونعاود نرقد شوية، نطول باش نعاود نرقد الشيرات، ونليق نجيب ديك 10 au moins باش نوض en forme. سمعتوا خواتاتي؟ هي هذا الحيط عندكم انا خويته عفوا البنات، راني قلت لكم من صنعت البيبان، المتتبعات تاعي قدام راهم على بالهم من صنعت البيبان تاع البلاكار. قلت لكم غادي ندير المرفع صافي، قلت له بدالي فيه، قال لي ما نقدرش نديرك فيه، عندي خدمة بزاف اللي قبلك حتى من رمضان. هي زعما من زيرته وعرفوا كاع، من قلت لكم صاحب ولد اختي قال لي صحتك نشوف هاد الايامات. عاودت عيطت له في التليفون قلت له ما كان له تاع صاي زعما كي صمنا رمضان انا كنت مقلقة باش ندس فيهم مواعين، راني دايرة المواعين كثريه عندي في الماريو البنات، عندي الماريو تاع الخزنة تاعي كبير، الماريو تاعي كبير بزاف ما شاء الله. هيا راني دايرة فيه واحد الدف. هيا شيرات السلام عليكم، انا اليوم retard البنات، راني دايرة فوضى عندكم، نقول لكم عندي عيد كبير عندكم باش قطعت اللحم. المهم اخواتي اليوم رانا نخدموا بال rapide، راني retard. الزوج الكريم كان عنده امور يخدم فيهم في المحل، جابوا لي هذا وجابوا لي الخضرة مستصور خاصيني، هيا تاني viande hachée جابوها لي. المهم هذه هي، رانا retard. هاي اخواتي هيا شوفوا البنات، انا درت ال flan، وري لهم ال flan هو الاول، ها هو ال flan درته شيرت وخرجته من الطريق، رميت الحريره هاي لوينه، وري لهم الزيتون ها راه من تينا مليتينا، كندير الزيتون الشيرات بالك نديره برا يطبخ ومن ندير الماء تاع الخبز. وين نعجن البنات تعرفوا على المطلوع بسم الله ما شاء الله كراني نديره. الزيتون ها راه وين البنات راه يطيب قدامكم. صاي اخواتي يعني كلشي راه على عينكم، ولفت اختكم اميره وكوزينتها قبلوا الوضع كيما راه. سمعتوا الزينات صحاباتي خواتاتي حبوباتي، تقبلوا الكوزينة والوضع كيما راه بدون تعاليق. هيا المهم الشيرات وليتيهم هكا شيرات، ها ولا اللحم راني نقلي فيه كيما عاودت خواتاتي كل يوم نوريه لكم، نقول لكم لازم نقلوه غاية مع les épices والبصله. وريهم غاية، شوفوا البنات قلت لكم نقليه غاية هكا. دوك ندير الزيتون الشيرات، هيا وهي الحريره تاعنا طيب، هيا c'est bon نكمل مع خواتاتي. هيا شيرات شوفوا اخواتي، ها هو العجين بطبوط تاعنا نخليه يخمر، سمعوا، وها هو الزيتون تكون نرميه، ها هو لهنايا، وهذه la sauce béchamel والحريره وريهم، وجبت الحمص ها هو لتحت ولا المحمص، حمص شيرات نفخته، ولا la sauce béchamel وال gratin نوريها مع حبوباتي يا الزينة تاعنا. شوفوا البنات البارح ما صورت معكم، راحت لي اللقطة تاع من قعدت نوجد فيها شيرات، البارح راحت لي اللقطة من قعدت نوجد فيها. شوفوا شيرات هذا هنايا غير الحليب راه داير كيما هكا، شوفوا البطاطا كي طابت غاية ما شاء الله، هذه طبقه تاع الحليب غادي نخليها. ها طيب البطاطا تاعنا طابت راهي متحته طايبه، شوفوا ها هاي الزينة تاوعي. دابا واش نديرو شوية viande hachée الاولى بسم الله، نزربعوها في البطاطا هكا، خليني نجيب حاجة اخرى هذه كاع ما راهي تكون طير. هيا شفتوا البنات درت البطاطا بسم الله، ودروك البنات ندير la sauce béchamel بسم الله. شوفوا la sauce béchamel البنات قد ما ديروها قد ما تكثروا قد ما تجيكم شابه. الشواله اللي عندها ال cuisinière تطلق لها الغاز باش تجيها شابه تنشف والبطاطا تشرب la sauce béchamel، واللي عندها الكوشة تاع ال four تاع التريسيتي ثاني تخليها تطول تعطيها الوقت تاعها باش طيب غاية. هاي اخواتي ايوا هذه غادي الشغل غادي نديرو تاع الطبقات. ها هي وينه ونزيد هاد الطبقة. شوفوا البنات هذه اللي نعرف كيفاش نزربح كي شغل باش تغوي لك الدراري ياكلوها البنات. كاين des fois من رمضان ما يقدوش ياكلوا الماكلة، خاصك تبداي تذوقي لهم كيما هكا كيما تعجبهم تسخفيهم. بنتي قالت لي واه ماما نيكان. والعين تاكل قبل الفم شيرات. هي ها شوفوا هكا باش يستحقوا عليها ياكلوها. ونديروا اللمسة الاخيرة تاعنا المعدنوس. كاين اللي المعدنوس يبغي يديره من بعد كيطيب، وكاين اللي يبغي يديره دروك. انا نديره دروك ونزيد من بعد ثاني شوية. المعدنوس اصلا راه صحي. هاي اخواتي هي ها هو ال plat تاعنا، ندخله الكوشة. ونكمل مع خواتاتي الحشا، ومن بعد نوريكم كلشي واجد باذن الله. صاي البنات رانا كملنا فطورنا اخواتي الزينات. ها ولا التمر، ها المطلوع، ها هو المطلوع جا ما شاء الله البنات. درت السلطة ثاني simple غير بالزيتون هكا رانا ناكلوها. هو الحريره ها هي ما شاء الله جات شابه اللهم بارك. شوفوا ما شاء الله درتها بشوية بالحمر الخروف جات علامة ما شاء الله. شوفوا البنات هذه ماشي مرمز normal، تشيشه normal simple. وها راه هنا ثاني الزيتون البنات، درتها ثاني باللحم جا ما شاء الله اللهم بارك. وعاودت لهم الكغاتان. قلت لكم الشيرات رانا نديروا الحاجة اللي نعرفوها تنتكل، مانيش نبغي نكثر الدوره. قلت لكم حبست هضرنا. هاي اخواتي، هيا السلام عليكم الشيرات، صحة فطوركم وصحة سهرتكم، وغدوه ان شاء الله فيديو جديد وصحة جديدة باذن الله. هيا السلام عليكم.